سأنادي ما بين الناس بذيادي ولي بعماسي. سأنادي ما بين الناس بذيادي ولي بعماسي. أن أوضح كيد الغاشم وأجاهد مثل القاسم والخط سيني لا نخدع لعدو زائر. لن نرجع إلا بالقادر. لا نخدع لعدو زائر. لن نرجع إلا بالقادر. فأنا من نسل مقاوم وأجاهد مثل القاسم والخط سيني. أحوال والعالم يشهد. زوارا بالجد محمد. أحوال والعالم يشهد. زوارا بالجد محمد. للظالمين أذب سالم وأجاهد مثل القاسم والخط سيني بدماء